واحدة بتقول أنا متنقبة والحمد لله ومتجوزة، وفي يوم جوزي وافق يوديني مصيف أخيرا لأنه كان رافض، وهناك طلبت منه ننزل البحر، هو كان رافض ينزل، لكن قال لي تعالي نروح حتة ما فيهاش ناس، وأخدني على حتة مقطوعة ما فيهاش ولا بني آدم واحد، وقال لي هنا أحلى مكان، يلا انزلي براحتك. استمتعنا باليوم، لكن هو رفض ينزل البحر خالص. وبعد ما اليوم خلص سألته انت ليه مرضتش تنزل البحر؟ ده المية كانت تحفة. قال لي انزل فين انت عبيطة؟ مش شايفة اللوحة اللي هناك دي مكتوب عليها محمية قروش؟ المهم انبسطت